يا صباح الفل والياسمين على احلى اخوات واحلى اصدقاء واحلى متابعين. بحبكم في الله والله. بشكر جدا الناس اللي دخلت معايا الصفحه جديد، نوروني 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 وشرفتوني وخليتوا الصفحه نورت والله. بس بتمنى من اخواتي كلهم برضو ان هم يعملوا متابعات ويعملوا شير لاخواتهم عشان الصفحه تكبر، وعايزين الصفحه تكبر بيكم ان شاء الله. سلام عليكم يا عبود، سلام عليكم يا عبود، يلا قول لهم سلام عليكم. علي صوتك كده زي الراجل، انت مش راجل. سلام عليكم. انا عبود المسكر. انا مش سامع. انا عبود المسكر. شرفتونا ونورتونا. شرفتونا ونورتونا. انا بحبكم. انا بحبكم. انت ايه؟ طب انت بتحبهم ولا بتحب بابا اكتر؟ بحبكم وماما. ها؟ بحبهم. بتحبهم اكتر مني؟ بحبهم. ماشي يا عبود. انت عسول. استنى بقى، استنى عشان بس مش تخبط ايدي. اقعد يا عم. دي اسمها ايه؟ اللي هناك ده باكل، دي اسمها ايه؟ دي اسمها ايه؟ اسمه ايه؟ اه بطل معايا. هم اسمهم ايه دول؟ حمام. انت بتحب الحمام؟ بتاعتك انهي؟ حتى احب عمة الحمام. تحب ايه؟ احب. انت بتحب الحمام؟ الحمام بيحبك برضه. احب الحمام الابيض. ايوه احب الحمام الابيض التاني. وبالنسبه للاحمر؟ الاحمر فايق. مفيش احمر، في بني. هات بني. طب الاسود؟ اهو تحبه؟ اهو. انت بتحبه؟ بس اشرب ميه نضيفه. بشرب ميه نضيفه، احنا حطينا ميه الوقت لسه. مش انت بتيجي معايا على طول احنا بنعلفه؟ الحمام ده بتاعي وبتاعك. مش انت؟ والفرخ اللي جوه بتاع مين؟ النونو. الديك الصغير بتاعك انت. ده؟ لا اللي بره في النمليه. احنا هنجيب، احنا ان شاء الله النهارده او بكره، لان احنا النهارده المكنه بتاعتنا صباح الخير كده صبحت علينا وراحت تعمل ايه؟ تتصلح. قالت صباح الخير وقالت انا هصلح بقى النهارده. فاحنا ان شاء الله بكره باذن الله، كنا ناويين ان شاء الله النهارده ان احنا نجيب الكتاكيت، بس للاسف والله هو العطل بتاع المكنه، لان احنا مش نعرف نروح المسافه ديت ماشي يعني. فان شاء الله بكره على الظهر باذن الله احنا هنجيب الكتاكيت ونعمل لكم فيديو برضه وننزل على الصفحه بتاعت ابو الابرياء. كل الناس اللي معانا في الصفحه تعمل شير لاخواتها عشان خاطر ايه؟ عاوزين نكبر الصفحه. تمام؟ احنا ان شاء الله بكره باذن الله هنجيب فراخ، هنعمل دوره بسيطه كده يعني، مش دوره، لان احنا لسه برضه هنا مش عارفين لسه الدنيا هتبقى عامله ازاي. احنا هنعمل دوره بسيطه كده، هنعمل تقريبا 25 فرخ ابيض، وهنجيب حوالي عن 50 فرخ بلدي، لان البلد زي ما قلت لكم قبل كده يعني بيستحمل شويه البهدله، انما الابيض ما بيستحملش. فاحنا هنجيب 25 ابيض وهنجيب 50 او 40 واحد بلدي ان شاء الله يعني باذن الله. احتمال بكره باذن الله. احنا النهارده برضه هنحاول نجيب جير ونظبط المكان بتاعهم ونجهز العلف ونجهز كل حاجه بتاعتهم بعون الله يعني. بس العلف بتاع الحمام انا ملاحظ كده ان قاعد في ذره كتير وفي غله وغل في العلف، يعني هم قللوا في العلف ليه مش عارف يعني. انا شايف ان فيها تقليل جو في العلف. صباحكم زي الفل.